كورونا اللي غير خريطة العالم بنسبة 360 درجة. ظهر اللقاحات من فترة قصيرة جدا. الناس كتيرة بتسأل هناخد اللقاح الصيني ولا اللقاح الأمريكي ولا البريطاني ولا الروسي أحسن ولا إيه بالظبط. النهاردة نتكلم عن كل لقاح على حدة، إيه أهم مميزاته، إيه أهم عيوبه، ناخده إمتى، في فترة بين كل جرعة وجرعة إمتى، أهمية الجرعة التانية يا ترى لازم ناخدها ولا كفاية نكتفي بجرعة واحدة، ناخد اللقاح ولا ما ناخدوش. اسئله كتيره جدا هنجاوبكم عليها في المحتوى ده من جوه الصيدليه. السلام عليكم واهلا بيكم من جوه الصيدليه ومحتوى عن اللقاحات ضد فيروس كورونا. ويمكن النهارده هنتكلم على اللقاح استرازينيكا اوكسفورد اللي هو مشهور عندنا باللقاح البريطاني. هو بالتعاون بين شركه سويديه استرازينيكا وجامعه اوكسفورد للابحاث. العقار او اللقاح دوت اخذ منافقه الصحه العالميه في 2020 في نوفمبر 2020 بالظبط، وهو يمكن ثالث لقاح ينزل ضد فيروس كورونا بعد لقاح فايزر ولقاح موديرنا. هنتكلم يمكن وهنلاقي في بلاد كتير من بلادنا العربيه والافريقيه اللقاح ده بياخده كتير مننا، لان يمكن منظمه الصحه العالميه وكوفيكس اللي هي اخذت على عاتقها ان هي توزع اللقاح في دول العالم النامي اللي هي مش عندها يعني قدرة ان هي تستورد اللقاح بفلوس او تصنعه في اراضيها، ان هي توزعه من باب ان يعني كل دول العالم وكل الناس من حقها ان هي تاخد اللقاح. فعشان كده هنلاقي في دولنا العربية ودول العالم النامي كتير جدا مننا بياخدوا اللقاح البريطاني اللي هو لقاح استرازينيكا. طيب لقاح استرازينيكا ده بيشتغل ازاي؟ هو بيشتغل بطريقه اسمها الفيكتور فيروس فاكسين. يعني ببساطه احنا بنجيب فيروس ضعيف غلبان بيصيب الشمبانزي اسمه ادينو فيروس، ما بيأثرش خالص على الانسان، وبنضيف عليه الحمض النووي وشويه بروتينات بنقصقصها من الفيروس كورونا ونضيفه على الفيروس الغلبان ده اللي هو الادينو فيروس، وبنحقن الفيروس ده جوه جسم الانسان. بما ان الفيروس ده ما بيأثرش على الانسان فمش هيصيبه باي ضرر، بس الفيروس ده مش جاي لوحده، ده جاي معاه صفات والخصائص بتاع فيروس كورونا. فعشان كده الجسم اول ما بيشوفه يفتكروا ان هو فعلا فيروس كورونا، بس هو فيروس يعني لا حول له ولا قوة. فالجسم بيتعرف عليه وبيبدأ يهزمه وبيكون كمان ضده اجسام مضادة وكمان خلايا للذاكرة، فبيبدأ يبقى فيه اجسام مضادة قوية جدا ضد فيروس كورونا. وده الهدف من اللقاح او التطعيم، عشان لما نخرج بقى في الحياة العادية ونلاقي فيروس كورونا الاصلي اللي هو بيعتبر شرس، اول ما يخش جسمنا الاجسام المضاده وجسمنا يقول له ده انا عارفك ويعني شايفك وقبل كده، ويبدا يطلع الاجسام المضاده اللي كونها من اللقاح ويهزمه ويقضي عليه بسرعه كبيره جدا. طب يا ترى الفيروس اللي هو جاي من الشمبانزي ده ممكن يسبب لنا اي ضرر؟ لا، احنا قلنا ده فيروس ضعيف جدا مش هيقدر يعمل لك اي حاجه، بالعكس هو هيخلي جسمك يطلع اجسام مضاده عشان هو محقون عليه فيروس كورونا الحمض النووي، فيطلع جسمك اجسام مضاده منه ومش هيصيبك باي ضرر. طيب فعالية اللقاح ده قد ايه؟ لقوا ان 100% من الناس اللي اخدت اللقاح ما تطورتش حالتها ولا بالوفاة ولا ان هم يخشوا المستشفى والاعراض الشديدة ما تظهرش عليها. و79% من الناس اللي اخدت اللقاح يعني حصل سيطرة على الاعراض المتوسطة. 23% بس من اللي اخدوا اللقاح هم اللي ظهر عليهم اعراض بسيطه. معنى كده ان اللقاح ده بيأمن ان نتجنب الاعراض الشديده والمتوسطه بنسبه يعني من 100% ل 79%، يعني 23% بس هيبان عليهم دور زي دور برد خفيف جدا، ودي نسبه تعتبر ممتازه جدا للتلقيح ضد فيروس كورونا. مين الناس اللي هي المفروض تاخد او من حقها ان هي تاخد اللقاح بتاع استرازينيكا؟ اي حد عنده عمره اكتر من 18 سنه من حقه ان هو ياخد اللقاح بتاع استرازينيكا ومصرح ليه، حتى لو كان اصيب بكوفيد 19 قبل كده. في ناس او فئات اللي هي الاكثر خطوره اللي هي معرضه ان هي يجيلها كوفيد 19 المفروض ان هي تسارع باخذ اللقاح اكتر من غيرها. ويمكن الفئات دي يعني زي الاطقم الطبيه اللي بتتعامل مع مرضى كتير عندها كوفيد، او الناس اللي عندها امراض مزمنه زي كبار السن، او الامراض المزمنه زي الضغط والسكر والقلب والحساسيه والسمنه. الناس دي المفروض ان هي بتبقى معرضه اكتر ان هي يجي لها او يحصل لو اصيبت بكورونا ان هي يجي لها تعقيدات او تخش في مشاكل صحيه كبيره، فدي المفروض تسارع ان هي تاخد اللقاح. طب مين الناس اللي هي المفروض ما تاخدش اللقاح؟ يمكن اكتر ناس ما تاخدش اللقاح اللي هي عندها حساسيه من مكونات اللقاح،
او اي حد حرارته اكتر من 38 برضه بيتجنب انه ياخد اللقاح لغايه لما حرارته تستقر. جرعات لقاح استرازينيكا عباره عن جرعتين. اول جرعه اللي هي الجرعه المناعيه بتتاخد، وبعديها ب 12 اسبوع يعني ب3 شهور بتتاخد جرعه ثانيه. الجرعه الاولانيه الجرعه المناعيه دي من دورها ان هي تحفز الجسم ان هو يبدا يطلع الخلايا المناعيه والاجسام المضاده. المفروض ان احنا بعد من 7 ل 14 يوم بتبدا الخلايا تكون الاجسام المضاده. الجرعه اللي هي المعززه او البوستر دوز دي دورها ان هي بعد الاجسام المضاده ما تطلع بنعرضها لنوع من انواع الفيروس الضعيف تاني، بحيث ان هي بتبدا تكون خلايا الذاكره، وخلايا الذاكره لو اتكونت بتخلي مده الاجسام المضاده في الجسم فتره كبيره جدا، وده بيخلي فعاليه اللقاح والمناعه ضد الفيروس بتبقى فتره اطول. طيب احنا بعد ما اخدنا اللقاح نتعامل كده عادي؟ لا، احنا برضو بعد ما ناخد اللقاح لازم يبقى لابسين الكمامه والاجراءات الاحترازيه والتباعد الاجتماعي موجود. ليه؟ لان احنا اوريدي عندنا اجسام مضاده، فاحنا دلوقتي لو اخدنا فيروس ممكن يبقى موجود في الانف، مش هيسيب علينا اي اعراض، بس لو مش لابسين كمامه بالتنفس ممكن نعدي شخص تاني مش اخد اللقاح. فاحنا لازم لو اخدين اللقاح برضو نلبس الكمامه، ويبقى في نوع من انواع التباعد الاجتماعي بيننا وبين الناس ناس بتسال لو اصبت اوريدي بكورونا اخد اللقاح بعد قد ايه؟ المفروض الاجسام المناعيه موجوده في الجسم لمده 3 شهور، فانت المفروض تاخد اللقاح بعد 3 شهور من الاصابه او بعد التعافي من الاصابه بفيروس كورونا. لو انت مخالط لحد عنده فيروس كورونا، هل يا ترى اخد اللقاح ولا لا؟ المفروض ان انت لو مخالط تستنى 14 يوم، ولو ما ظهرش عليك اعراض من الفيروس كورونا يبقى ممكن تاخد اللقاح بعد ال 14 يوم من المخالطه لشخص مصاب بكورونا. بالنسبه للحوامل والمرضعات مفيش اي يعني موافقه على استعمال لقاح استرازينيكا في الحمل والرضاعه، بتبقى حالات فرديه باستشاره الطبيب المختص. يعني مثلا لو واحده حامل وشغاله في القطاع الطبي بتعاني من امراض مزمنه معرضه بطريقه كبيره جدا ان هي يجيلها او تصاب بفيروس كورونا، ففي الحاله دي الطبيب ممكن يديها اللقاح، بس مفيش اي موافقه حتى الان او اي دراسات بتاكد ان احنا مدى سلامه استعمال اللقاح في الحمل والرضاعه. الاثار الجانبيه للقاح استرازينيكا تعتبر الاثار المعروفه لاي لقاح. يعني مثلا لو فيروس دخل في الجسم ضعيف، الاستجابه المناعيه بتبقى يعني وجع مكان الحقن، صداع، ارهاق، همدان، شويه حراره بسيطه. الاعراض ديت لو استعملنا لها باراسيتامول 500 مللي جرام مرتين او 3 في اليوم بتلاقي بعد يوم او يومين الاعراض دي بتختفي تقريبا. نيجي بقى للحاجه اللي احنا اتشهرت جدا على لقاح استرازينيكا وخوفت ناس كتيره جدا لدرجه ان بعض الدول الاوروبيه وقفت استعمال اللقاح فتره ورجعت تستعمله تاني، هو موضوع التجلطات. فعلا حصل في نسبه في اوروبا ان في ناس من السيدات اقل من 60 سنه حصل لهم تجلطات، بس يعني لما اتعملت دراسات لقوا ان التجلطات دي حصلت بنسبه 4 في المليون، يعني من كل مليون واحد حصل نسبه 4%. نسبة يعني يعتبر عرض يعني نادر او شديد الندرة ان هو يحصل. انا عايز اقول لكم ان الاصابة بفيروس كورونا او كوفيد بيسبب حوالي من كل مليون 40 واحد يصابوا بتجلطات، يعني تقريبا 10 اضعاف. فيعني نصاب بفيروس كورونا ويبقى 40 في المليون، ولا ممكن اللقاح ده يبقى 4 في المليون. عموما الجلطات ليها بوادر، فعشان ما نخافش لو حسينا باي اعراض زي تورم في الساق او صعوبه في التنفس، الم اسفل البطن، اضطراب في الرؤيه، بقع دمويه تحت الجلد، الحاجات دي كلها بتنذر ان في بدايه جلطات بتتكون. ممكن ساعتها نتوجه لاقرب دكتور او اقرب مستشفى ونلحق الموضوع. على فكره الاسبرين او الاسبوسيد ملوش اي علاقه ان هو يفك الجلطات دي. يعني في ناس تقول لك انا هاخد عقار استرازينيكا واخد اسبوسيد معاه وقائي، ده ملوش اي علاقه. النسبه بتاعه التجلطات قليله جدا جدا جدا، 4 في المليون، يعني ما نخافش، ويعني عرض شديد الندره ان شاء الله ما يصيبش حد فيه. بعد ما قلنا كل المميزات وكل الاثار الجانبيه وكل حاجه عن عقار استرازينيكا، هل يا ترى ناخد اللقاح ولا ما ناخدوش؟ انا عايز اقول لكم ان يعني اخذ اللقاح ده قرار شخصي، بس هو فايدة عامة جدا للمجتمع. يعني احنا قلنا فايدة اللقاح من 70 ل 80%، يعني كل 100 شخص هيبقى فيه 80% هيحصل لهم بروتكشن او حماية ضد فيروس كورونا. مش بس احنا بنحمي ال 80 شخص دول، لا احنا بنحمي
ناس بتتعامل مع ال 80 شخص دول ان هم ينقلوا لهم عدوى. بنحمي ان احنا بنفضي سراير في المستشفيات والعنايات المركزه عشان لو حد اصيب يقدر يروح يلاقي مكان يتعالج فيه. مش بس ضد فيروس كورونا، لا، في ناس كتيره جدا تعبانه وعندها امراض مزمنه ومش لاقي اماكن في العيادات او في العنايات المركزه ان هي تتعالج. انت يعني لما بتاخد اللقاح مش بس بتحمي نفسك، لا، انت بتقدم رساله للمجتمع بتاعك. فيا ريت نتسارع واحنا ناخد اللقاح، لان هو الطريق الوحيد ان يخلي الحياه ترجع بصوره طبيعيه او شبه طبيعيه. لقاح استرازينيكا واللقاحات اللي موجوده من اهم الحاجات اللي هتقضي على فيروس كورونا في القريب العاجل، او تخليه زي دور برد عادي زي دور الانفلونزا. يا ريت تشاركونا اذا كنتوا اخدتوا اللقاح ولا لا، ولو اخدتوا اي نوع. هنتكلم ان شاء الله في المحتويات الجايه عن انواع اللقاحات التانية اللي موجوده في السوق. ننتظر ان شاء الله كومنتاتكم، ولو يعني مهتمين باي سؤال تقولوا لنا في الكومنتات، ونلتقي باذن الله في محتويات جديده مفيده من جوه الصيدليه.